السلام عليكم ورحمة الله، نتمنى تكونوا بخير. الوغ اليوم غادي ندويو على الديكونت. شنو هو، كيفاش نخدموه؟ هو الديكونت يعني الا جينا نشرحوه بواحد الطريقه اللي هي مبسطه. هو الخلاص ديال المقاول. كيف ما كنعرفوا المقاول يعني ما تيتخلصش دقه واحده، يعني كيتخلص يعني على حساب الخدمه اللي وصل ليها. مثلا الى انا مقاول بديت الخدمه ديالي، درت تيغاسمون وحفرت، درت لي ترونشي، درت البيطون دو بروبروتي، حطيت الحديد ديالي، درت البيطون ارمي، درت البلوكاج، درت لادال ديالي. تنطلب من الميتر دوفراج انه يخلصني في هاد لي طرافو اللي درت جوسكا اوجوردي. الوغ تندير ميتري ديكزيكسيون، تندير فيه لي كونتيتي اللي خدمت يعني سور شونتي، داكشي تيكون ديتايي. يعني الميتري ديالي خاص اي واحد يعني شدو خاصو يعرف يقرا ويعرف لي كونتيتي منين جاو. و تناخذ هذوك لي كونتيتي وتنضربهم في لو بري انيتير. لو بري انيتير تناخذو من لو مارشي. فوالا، وتندير لي زوبيراسيون ديالي وتندير لا سوم، تندير واحد لا ريكاب في الاخر، تنخدم لا ريفيزيون دو بري ديالي. لا ريفيزيون دو بري حتى هي عندها الطريقه ولا بروسيدور كيفاش تخدموها. كاينه لا فورمول اللي كنعتمدوها تناخذوها من المارشي. كنحيدوا لا غوتوني دو غارونتي، هذه حتى هي تنشرحها لكم من بعد. وهكا تنخرجوا الديكونت ديالنا. ومن بعد فاش كنقاد الديكونت ديالي نقاد الميتري، تنديه البيرو ديتود والاركيتكت يسني عليه. ما يمكنش الميتر دوفراج يقبل الديكونت الا ما كانش يعني مسيني عليه البيرو ديتود و الاركيتكت. في بعض الحالات ملي ما كتكونش ديك الثقه ما بين المقاول و لو ميتر دوفراج، الميتر دوفراج تيدير كونطرا مع شي ميترور فيريفيكاتور، واللي كيتكلف ليه تيفيريفي ليه لي ديكونت لي ميتري، كيقارن يعني لي كونتيتي اللي كاينين سور بابي وكي مع لي كونتيتي اللي كاينين سور شانتي. لو ميترور فيريفيكاتور تيدير دي زاتاشمون سور شانتي. فوالا، وتيشوف يعني الا كانت شي حاجه زايده كيحيدها عليه بيان سور، ولا كانت شي حاجه ناقصه تيزيدها ليه. يعني تيعطي ما لي زايد لي زايد وما لي عمر لي عمر، يعني ما تيضيعو حتى شي حد اللي عنده شي حاجه تياخذها. اوكي. الوغ في لا فيريفيكاسيون تنردوا البال مزيان، يعني كنشوفوا يعني داك لو فيشي اللي تيعطينا المقاول ديال ليكسل، تنشوفوا لي زوبيراسيون، كنشوفوا لي فورمول تنتاكدوا منهم، نعاودوا حتى حنايا تنديروا لي صون ديالنا. فوالا، هذا نوع يعني من التحقيق باش يعني تكون الامور كلها مضبوطه. غنوريكم واحد ليكزامبل ديال ان ديكونت كيفاش تخدموه. اول حاجه قلنا تنخدموا الميتري ديالنا، لو ميتري ديكزيكسيون. من بعد ما تنخرجوا لي كونتيتي، تناخذوا دوك لي كونتيتي ديفينيتيف، تنهزوهم وتنحطوهم في ديكونت. الوغ ديكونت يكون فيه لي نيميرو ديال لي زارتيكل، désignation, les unités, les quantités, prix unitaire et prix total. تنعمروا هادشي، تندخلوا لي نيميرو ديال لي زارتيكل، تندخلوا لي زينيتي، ودوك لي كونتيتي اللي عندنا اللي لقيناهم في الميتري هما اللي تنحطوهم في الديكونت، يعني ميتري ديكزيكسيون، داكشي اللي عندنا سور شونتي. فوالا، وتناخذوا لو بري انيتير تناخذوه من المارشي وتنديروا لوبيراسيون ديالنا كونتيتي تنضربوا في بري انيتير و تنديروا التوتال، وكنجيو في الاخر تنجمعوا تنديروا لا سوم. هذيك لا سوم اللي غادي تعطينا هي اللي تنخدموا عليها لا ريكابيتولاسيون. هذيك الريكاب تنحيدوا منها لا غوتوني دو غارونتي، تنخدموا لا ريفيزيون ديال البري، ريفيزيون دو بري حيت داك لو بري اللي تيكون في المارشي انيسيال هذاك يعني كيقدر يتبدل مع الوقت، يعني راه تيتبدل، وباش يعني داك المقاول ولا الميتر دوفراج يعني باش ما حتى واحد ما يضيع كل مره تنديروا لا ريفيزيون دو بري على حساب الفورمول اللي عندنا في المارشي. يعني كنشوفوا لي زاندكس ديال كل شهر
وتنخدموا لا ريفيزيون ديال البري ديالنا، وهكا تنعطيو ديكونت. الوغ فاش تنوجدو هادشي كامل، بيان سور قلنا تنديو البيرو ديتود يشوف ديكونت، كنديو لاركيتكت فاش كيصادق لينا عليه ديك الساعه تنديوه الاداره وتنحطو ديكونت ديالنا. ونتمنى تكونوا فهمتوا ديكونت على الاقل نظريا، حيت هادشي تيبغي لو براتيك. ملي غادي ديروا ليه لو براتيك ديالو غادي تفهموا بزاف ديال الحوايج وتعرفوا بزاف ديال الحوايج. وكنبغي نشكركم على التعليقات ديالكم اللي كتخليو ليا في لي كومونتير، كلها تعليقات ايجابيه محفزه فيها عبارات ديال الشكر، وانا بالدور ديالي كنشكركم على التعليقات ديالكم. وكيف ما ديما اللي عنده شي تساؤل ما يترددش يخليه ليا في التعليقات ولا في لاباج فيسبوك جيني سيفيل فاسيل. ونشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. كنتمنى لكم ان تري بون كوراج يا تري بيانتو.